السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. فيديو جديد عندنا مع حفصه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. غادي نشارك معكم البنات هذا الفقاس هذا اللي دي الصراحة ديما كنشاركو معكم، اللي كيجي الصراحة زوين وكيجي واحد الفقاس اللي يا سلام. غنبداو بالمقادير. هنا عندي هنا الكاس ديال الزيت والكاس ديال سنيده وواحد 4 البيضات وشوية ديال الجنجلان وشوية ديال حبه حلاوة والنافع وجوج وخماره بيضاء وخماره حمراء والكاس ديال الماء. الطريقة البنات، كاس ديال الماء، الصراحة الكاس ديال الماء كيجي به هذا الفقاس واعر، جربوه ما كيتفرتتش لكم وما غاديش يضيع لكم. صافي كناخذوا دوك جوج بيضات. قبل ما نقول لكم بعدا مبارك عيدكم، تعيدوا باش ما تمنيتو بالتيسير والهنا وطول العمر وتكونوا ليا ديما بخير وعلى خير. حيت ما عرفتش امتى غادي نحط هذا الفيديو هذا. صافي البنات، هنا راه غادا ندير دوك البيضات وحده منهم غنخلي من هذاك الصفر باش ندير ليه من الفوق. هنا عندي كاس تاع سنيده، عفوا كاس تاع سنيده وربعه البيضات خديت منهم اصفر بيضة. ايوا هادشي اللي كاين البنات. كنتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، وكما قلت لكم مبارك عيدكم، تعيدوا باش ما تمنيتو بالتيسير والهنا، واللي مريض الله يشافيه، واللي عنده شي مشكل الله يفكها ليه يا ربي في هاد العواشر، والله يتقبل منا صيامنا وقيامنا، لا حنا لا نتوما لا جميع المسلمين يا ربي امين. هادشي اللي كاين البنات. المهم قلت ما حطيتش معكم شحال من فيديو ما حطيته معكم، صافي ما كتعدي القناة هي هذيك، كتعدي الوالدة مريضه الله يشافيها والله يعافيها والله يشافي لكم نتوما والديكم، والله يشافي جميع المسلمين كاع اللي مريض الله يشافيه. هادشي اللي كاين البنات. صافي خلطت هذوك المهم هذوك المقادير كلهم، ودابا كنضيف الدقيق. الدقيق البنات على حسب الخليط، الخليط ديما كنخلطو كنعينينا ميزاننا، عينينا ميزاننا اللي كنقولوا. ما غاديش نعطيكم العبار ديال الدقيق حيت ديال الدقيق كل مرة وكيفاش، فهمتوا؟ كاين الدقيق اللي كيشرب كاين اللي ما كيشربش. المهم هنا راه العجينة خمارة البنات، راه كنديروها خمارة وحده. هنا رانا درت جوج، شتي خمارة وحده تيصدق بها هاد الفقاس ما كي. دابا هنا درت جوج ونص، شتي درت هنا جوج ونص ما فتهمش. انا شي مرات كندير فيها خمارة وحده صافي، وكيجي زوين ما كيتشققش ما كيضيعش لينا. صافي هنا راه كنخلط. خاص العجينة تكون شوية قاصحة، تكون شوية عفوا رطبه، ما تكونش قاصحة، تكون العجينة خفيفة، تكون بحال الا كتلصق في اليدين بحال هكاك، باش كيجي الفقاس ما كيتساش، ما كيتفرتتش كما غادي نقول. ما تديوش عليا راه ما كيتفرتتش الفقاس، كيبقى الفقاس شاد في راسو وكيجي زوين. صافي هنا غادي نعجن. دابا راه العجينة كتلصق ليا في يديا، ها نتوما. دابا راه ما بقيتش غنزيد الدقيق، غادي نجمعها بهذا الشيء اللي كاين، هاد الدقيق اللي كاين، وغنخليها شوية كتلصق، غنخلي العجينة كتلصق شوية باش كيصدق لينا الفقاس، باش كيجي واحد الفقاس يا سلام. صراحة هاد الفقاس صدق واعر، جا زوين كاع، شكروه ليا البنات وقالوا لي جا الفقاس زوين. المهم هنا كما قلت لكم العجينة كتلاصق، انا كنجمعها كتلاصق ليا في يديا. ديروها شوية ديال الزيت باش تجمعوها باش ما تبقاش تلاصق لكم في يديكم. صافي ها نتوما العجينة راه كتلاصق، شوفوا كيفاش كتلاصق باش كيصدق الفقاس. هذه هي الطريقة باش كيصدق لينا الفقاس. ديما كنخلي العجينة خفيفة، كنخليها زعما جارية شوية كتلاصق في اليدين باش كيصدق الفقاس. صافي هنا راه غادي نبدا ندير ليه شوية ديال الزيت باش ما يبقاش يتلاصق ليا في يديا، وغندير فيه طروفو وغادي نبدا نقادو. ايوا هادشي اللي كاين. المهم شاركنا معكم الفيديو كما كان، قبلوا عليه كما كان البنات، راه كما قلت لكم راه الخاطر ما كايناش الحمد لله وصافي. ايوا هادشي اللي كاين. صافي غادي ناخذ دابا هنا غادي نبدا نقسموه هكا، ندير فيه الكريصات بحال هاد الشكل اللي كتشوفوا، وغادي نبدا نقاد فيه. صافي غندير هنا شوية ديال الدقيق. المهم هاد الفقاس اخر حاجة صيبتها الصراحة، ما ما صايبت حتى حاجة. كنت باغا نصايب شحال من الحلوة، واني ما كما قلت لكم ما كاينش الخاطر وصافي. صافي هنا غادي ندير فيه الكريصات صغار، غندير فيه الكريصات صغار وغنوريه لكم بحال هذا الشكل هذا. كنديروا شوية ديال الدقيق باش ما يلصقش لينا في يدينا. كما قلت لكم راه كيتلاصق الفقاس، كيتلاصق العجينة كتلاصق شوية. صافي هنا كناخذ الطاوه وكنستفهم، كنديرهم هكا في الطاوه. ايوا هذا هو الفيديو ديالي كي درتو البنات بعدا مع شي سيدنا رمضان يقضى عليكم. ايوا الحمد لله رمضان داز زوين تبارك الله، صراحة كاع ما سخينا بيه وسبحان الله. ولات واش كاع لاحظتوها البنات، ولا رمضان كاع داز دغيا. ويني راه ماشي الاعمار ديالنا اللي غادية، اما رمضان كيمشي رمضان وكيجي رمضان. سبحان الله العظيم، زعما ولات واحد السرعة في الدنيا ما عرفت شنو هي، يا ربي السلامة. ولات السيمانة دغيا كدوز، ولات الشهر دغيا كيدوز، ولا سبحان الله. الله يرحمنا العمر ديالنا اللي غادي كيجري، الله يدير لينا شي تاويل الخير والله يرحمنا يا ربي. صافي هنا البنات كناخذ هادوك قديتهم في ديك الطاوه، وهادو قديتهم في الطاوه. صافي كناخذ شوية ديال النسكافيه هنا وشوية ديال الخل وديك الاصفر بيضة اللي خليت هي باش غادي نقاد الفقاس ديالي. تندير شوية ديال الخل. صافي كنحرك هنا، صافي كنحرك هنا وكان غادي نحركو مزيان. وعاد غادي نديرو من الفوق، كنخلط هذيك البيضة مع القهوة ومع داك الخل مزيان مزيان. صافي وكندهنو بحال هكا بالشيته وكندهنوه. صافي وكندخلو الفران البنات كنكونوا ناقصين عليه، كنكونوا ناقصين الفران باش ما كنشعلوها من التحت باش ما يتفرقعش لينا. كنشعلو الفران من التحت حيت الا شعلناه من الفوق غيتفرقع لينا الفقاس. صافي وكنقصوا البوطه حتى كنحسوا به طاب. ملي كنديرو كنخشيو فيه واحد داك العود وكنعرفوه بان طاب من الداخل. صافي كنزوقوه هكا بالفرشيط، كل واحد كيفاش كيزوق. المهم انا زوقته هكا. صافي دابا هنا غادي نكمل الطواط ديالي بحال هذا الشكل هذا. غنكمل الطواط ديالي وغادي ندخلو الفران كما قلت لكم. الفران كيكون ناقص على من الحرارة، كيكون غير من التحت، وكنكونوا ما ندخلوش الفقاس الفران سخون، كنديروه في الفران بارد ونقصوا عليه العافية باش ما يتفرقعش لينا. صافي ملي كنخرجوه من الفران كناخذوا واحد الفوطه ولا سربيته ولا كنسردوها وكنديروها من وكنديروا عليه وكنغطيوه به، كنغطيو الفقاس ديالنا وكنخليوه حتى كيبرد مزيان باش ما يبقاش يتفرتت لينا. هذا الصراحة راه ما كيتفرتتش، انا هذا ديالي اللي صايب دابا ما كيتفرتتش. المهم انا هذه هي الطريقة اللي كندير ليه، كندير واحد السربيته سارده وكنغطيه ولا فوطه ولا شي حاجة هكا وكنغطيه وكنخليه واحد حتى كيبرد، عاد كنبقى نقطعو. ايوا بقاو معايا دابا حتى كنطيبو. صافي هذا هو الفقاس ديالي، راه قرطو، عفوا قرطو، راه ما ديوش عليا قرطو، ما وريتكمش تما فين كنت كنقردو، ما عرفت فين مشى ليا داك الفيديو. صافي هنا هذا هو الفقاس ديالي اللي كيجي الصراحة تيجي طايب كله محمر، هانتوما كيجي واحد الفقاس يا سلام، راه ماشي قاصح داك الكاس ديال الماء، راه ماشي قاصح، ماشي تقولوا قاصح. ها هما هاد الحبات هما اللي حرقتهم، هما اللي ضاعوا ليا الصراحة منه، خليتهم في الجنب تتحرقوا ليا. ايوا تنتمنى الفقاس ديالي يعجبكم ويكون خفيف ظريف على قلوبكم، وشي دعوه ديال الخير البنات، شي دعوه ديال الخير، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم الخير والله يعطيكم صحيحتكم. وكنقول لكم شكرا لكم على اي حاجة، اي فيديو حطيتو، اي تعليق، واي ال partage، واي حاجة درتوها لي، شكرا لكم، الله يعطيكم الخير. ندعوا مع بعضياتنا وزعما تكون ديك الدعوة مخلصة مع بعضياتنا. الله يشافي الجميع والله يعافي الجميع والله يشافي كاع اللي مريض والله يرحم اللي مات. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم. بقاو مع الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنسونيش من مشاهده الفيديو، واللي باقي ما اشتركش عند ماما حفصة اشترك فضلا منكم وليس امرا. الله يعطيكم الخير والسلام عليكم.